نجح جدا في مهر براي كده بيجد معي مع مجال جد طويلة كده طويلة مرات كده الماي بس بحس بالتعب طيب بيجيب 5 و6 مرات 7 بيجيب تاخذ يد لونه سمي بلقي الباغة برفع وقوم في الناس من بير يفتح الماسور سبحان والله تمام ومقيع وسيدنا وين تجي ترجع البيت البلد كلها تمشي في خير تعود المرق من بالنا بلاد